ملازم وهامتك عليا وشبحك بعيد صقر تخرج من الجوية وبجهده. فرحتنا معك يا جعلك يا فيصل سعيد، العين فيها الفخر والقلب ذاق اشهده. يا هاجسي ما يليق الا جزيل القصيد، المدح هذا وقته وذا موعده. يا فيصل معرب الجدان مدحك فريد، يلي مقامك رفيع وما حد يجحده. بعد تخرجك يا فيصل بعلم سديد، يا حي من تنفع وقت التحدي يده. مبروك يلي تروض كل صعب عنيد، حر تشم وتحب العالي وتصعده. حر تشم وتحب العالي وتصعده. ملازم وهامتك عليا وشبحك بعيد صقر تخرج من الجوية وبجهده. فرحتنا معك يا جعلك يا فيصل سعيد، العين فيها الفخر والقلب ذاق اشهده. نغليك ونشوش في فرحتك يا اول حفيد، عسى حجاجك مع الدنيا نشوف اسعده. اسمك على اساس والنماس عندك رصيد، مع منهج ابوك والطيب يطيب ولده. مع منهج ابوك والطيب يطيب ولده. ابوك فهد هو سنام الطيب مجده، تلد رصيده النعم مكفته على الارصده. وعمامك رجال عرف بكل عقل رشيد، حلالة الصعب لا من الزمان عقده. واخوانك اللي على اكبر الهقاوي تزيد يدينهم تكسب الطيل وتستفرده. وخوالك دروع جنبك والحزام الجوي، طبع الكرم عندهم يمشي مع الاورده. طبع الكرم عندهم يمشي مع الاورده. وعلى السطر والوفا الشباشره ما تحيد، ربعك هل المجد تتعب خصمها وتلهده. قبيلة من مطير وماشي شي جديد، الاسم يكفي عن التوصيف والمفرده. فيما مضى من مواقفهم يلينا الحديد، واليوم بسلومهم والطيب ما نفقده. واليوم بسلومهم والطيب ما نفقده. يا هاجسي ما يليق الا جزيل القصيد، المدح هذا وقته وذا موعده. يا فيصل معرب الجدان مدحك فريد، يلي مقامك رفيع وما حد يجحده. بعد تخرجك يا فيصل بعلم سديد، يا حي من تنفع وقت التحدي يده. مبروك يلي تروض كل صعب عنيد، حر تشم وتحب العالي وتصعده. حر تشم وتحب العالي وتصعده. ملازم وهامتك عليا وشبحك بعيد صقر تخرج من الجوية وبجهده. فرحتنا معك يا جعلك يا فيصل سعيد، العين فيها الفخر والقلب ذاق اشهده. نغليك ونشوش في فرحتك يا اول حفيد، عسى حجاجك مع الدنيا نشوف اسعده. اسمك على اساس والنماس عندك رصيد، مع منهج ابوك والطيب يطيب ولده. مع منهج ابوك والطيب يطيب ولده. ابوك فهد هو سنام الطيب مجده، تلد رصيده النعم مكفته على الارصده. وعمامك رجال عرف بكل عقل رشيد، حلالة الصعب لا من الزمان عقده. واخوانك اللي على اكبر الهقاوي تزيد يدينهم تكسب الطيل وتستفرده. وخوالك دروع جنبك والحزام الجوي، طبع الكرم عندهم يمشي مع الاورده. طبع الكرم عندهم يمشي مع الاورده. وعلى السطر والوفا الشباشره ما تحيد، ربعك هل المجد تتعب خصمها وتلهده. قبيلة من مطير وماشي شي جديد، الاسم يكفي عن التوصيف والمفرده. فيما مضى من مواقفهم يلينا الحديد، واليوم بسلومهم والطيب ما نفقده. واليوم بسلومهم والطيب ما نفقده. فيما مضى من مواقفهم يلينا الحديد، واليوم بسلومهم والطيب ما نفقده. قناة بندر العتيبي.